اهلا اهلا ابو عزيز. حبيب قلبي. حبيبي ابو عزيز. الله يخليك يا رب. والله لا احلق لك علقه غير شكل، بس بشرفك مثبت بالصالون ممنوع. في زبونات. ايه حاضر، لا حاضر على راسي. يلا. اهلا وسهلا. لا ليه؟ انت سمعت سعد الحريري شو حكي اليوم على تويتر؟ بشرفك ابو عزيز حكي بالسياسة بالصالون ممنوع. لك شو في؟ حاضر. لا ايه اقول لك بدهم يمشوا بهذا قانون الارثوذكسي ولا بده يرجع على قانون الستين؟ ابو عزيز حكي بقانون الانتخاب بالصالون ممنوع بشرفك. يا راسي حبيبي يا راسي سلم راسك. لا اللي شو اليوم اقول لك بده يغلوا البنزين ولا بده يضل على سعره؟ ابو عزيز حكي بغلى البنزين بالصالون والاقتصاد ممنوع. لا اللي شو اقول لك اليوم بدها تشتي ولا صحة؟ ابو عزيز حكي بالطقس بالصالون ممنوع. لحظة لحظة لحظة. لا اللي في يحكي سكس بالصالون؟ اكيد يا ابو عزيز، انت اللي فيك تحكي سكس. لي 4 ساعات مقعدني وحاطط لها الصابون، اذا عم تغلي الصابون لك انت بدك تحليله ولا بدك بكره بتحشينا شيء؟ انت خرج تحلو، لا انت اكثر شيء خرج. فهمت؟ هذا خرج يحلو، هذا خرج انا وياك وياه نحطه ننزل فيه بثلاثة. شفتها جاي وجيتها من ورا وفقعتها زي عرنوس الضرايا. ليل يا ليل، انا بدي شوي وانتو تفرجوا علي، وبعد شوي بشوي رح لكم شوي. وانتو تفرجوا شوي، وهي بدي احط له مي.